كيف ما شفتوا في les épisodes اللي فاتوا كنا تعرفنا أول حاجة على les institutions financières واللي types de crédit في تونس. شفنا زادة في الحلقة الثانية كيفاش نحضروا un plan d'affaires وشنو أهم les sections اللي لازمنا نحطوهم في البلان d'affaires pour qu'il soit pérenne. شفنا الجمعة اللي فاتت كنا تعرفنا على les états financiers وشنو أهميتهم إيه للبروموتور إيه للبنكاجي. À travers ces épisodes, حاولنا نلموا les éléments les plus importants اللي لازم تحضروهم avant de procéder au financement. أنا ميسة بوعزي وباش نقدم لكم اليوم آخر épisode في رمضان السنة donc اللي هو باش يكون يحكي على comment monter un dossier de financement efficace. اللي باش نشوفوا فيه un récap على les éléments اللي حكينا فيهم في les épisodes اللي فاتوا. Et en les combinant ensemble, ils créent une demande de financement solide qui sera prête à être financée sur la plateforme Tamwili, ou elle a soumise plutôt. Donc, باش نشوفوا مع بعضنا اليوم على شنو باش نحكيو بالضبط. أول حاجة باش نشوفوا شنو هي demande de financement وكيفاش لازمها تكون. ثاني سوجي باش نشوفوا شنو الأسئلة اللي لازم نطرحوهم قبل ما نحضروا الدوموند دو فينانسمون تاعنا. من بعد باش نشوفوا شنو لازمنا نحطوا les éléments les plus importants à mettre في demande de financement et enfin comment créer une demande de financement على البلاتفورم تامويلي. خلينا ساعة نبداو نفهموا شنو هي demande de financement ولا طلب التمويل وكيفاش لازم يكون. Donc, la demande de financement est majorée principalement pour convaincre les institutions financières باش يمولوا الشركة ولا المشروع نتاعكم. هيك علاش elle doit être claire et adaptée. يعني elle doit présenter clairement l'essentiel de votre projet. زيدا لازمها تكون adaptée les besoins que vous avez identifiés. Donc باش تقنعوا المؤسسة المالية لازم الدوموند نتاعكم تكون bien argumentée. Donc يعني لازم تكونوا فاهمين شنو هما les risques اللي عندكم وعندكم des solutions pour les réduire. Ou enfin, elle doit être bien documentée. Donc لازم يكون فيها les documents, les justificatifs nécessaires. Donc par exemple, لازم يكون فيها le registre de commerce ولا la patente pour valider l'existence نتاع l'affaire نتاعكم. زيدا لازم تكون فيها par exemple le plan d'affaires كان le projet نتاعكم c'est un projet en création ولا en développement. وزيدا ساعات كان l'entreprise elle existe وعندها une comptabilité donc لازم يكون فيها les états financiers باش توريو l'historique نتاع البرفورمانس نتاع الشركة نتاعكم. دونك شنو توا الأسئلة اللي لازم تطرحوهم على رواحكم قبل ما تقدموا دوموند دو فينانسمون. أول حاجة لازم تتسائلوا شنو هو البوزوان نتاعكم كيف ما كنا حكينا في الابيزود الأول مع زميلتي أسماء. دونك تنجموا تلقاوها على الفيسبوك أبروبو. دونك أول حاجة تسألوا رواحكم شنو هو البوزوان نتاعي أنا شنو هو حاجتي باش نمول اسكو باش نمول الانفستيسمون باش نشري ماكينات اسكو باش نمول السيكل ديكسبلوطاسيون نتاعي. دونك selon le besoin نتاعكم فما un type ولا un mode de financement qui répond à ce besoin. دونك ثاني كيستيون هي شنو لي دوكيومون اللي لازمني نحضرهم للدوموند نتاعي. دونك كيف ما شفنا في الحلقات اللي فاتوا لو تيب دو فينانسمون عنده اون تشيك ليست. دونك نتاع الوثائق اللازمه باغ اكزومبل ان انفستيسمون لازمو جينيرالمون ان بلان دافير كيف ما شفتوا في الحلقه الثانيه. زاده باغ اكزومبل فينانسمون نتاع راس المال العام لازمو لي زيتا فينانسي كيف ما شفتوا في الحلقه اللي فاتت نتاع الجمعه اللي فاتت. Donc, tout dépend du mode de financement. باش تلقاو une checklist généralement qui correspond au mode de financement هذايا. Cette question هما شنو les éléments clés يعني شنو les points forts à faire figurer في الدوموند نتاعي. Donc هوني تنجموا تحكيو على الخبرة نتاعكم قداش عندكم من عام خبرة في المشروع ولا في الانتربريز نتاعكم. نجموا تحكيو شنو لي فون بروبر يعني تاع لا كونتريبيوسيون ان فون بروبر نتاعكم اللي باش تجيبوهم في الانفستيسمون اللي باش تعملوه. نجموا زاده تحكيو على l'engagement نتاعكم auprès du système bancaire اللي ما عندكمش des impayés par exemple. Donc انتوما vous identifiez
لي بوين فور في الدوموند نتاعكم وتحكيو عليهم. واخر كيستيون هي شكون المؤسسه الماليه اللي تنجم تمولني. دونك كيف ما شفنا في الحلقه الاولى نتاع تمويل الميتاب، tout dépend من المود والمونطون دو فينانسمون سوليسيتي. يعني par exemple les montants généralement اللي اقل من 40 مليون يمولوهم des institutions de microfinance، اللي اكثر يمولوهم بنوك. زاد tout dépend par exemple حاجتكم بتمويل نتاع ايجار ولا تمويل نتاع راس المال. دونك هذه الكل تنجموا تشوفوا معنا في الحلقه الاولى pour expliquer ولا pour comprendre اكثر شكون l'institution financière اللي تنجم تمولكم. Donc, en fait, فما des éléments اللي لازمهم يكونوا موجودين في الدوموند دو فينانسمون نتاعكم. donc à savoir غرض التمويل اللي هو l'objet de financement. donc باش تعطيو اكثر معلومات على البوزوان دو فينانسمون نتاعكم وشنو هو بالضبط وشنو المونطون اللي طالبينه. زاده باش تحكيو على الاكتيفيتي، دونك باش تحكيو على ديتاي دو لونتربريز نتاعكم، l'expérience في الدومين، les produits ولا les services que vous proposez، المارشي. زاده باش تحكيو على البوليتيك كوميرسيال، شكون لي كليون تاعكم، لي فورنيسور، وكيفاش زاده باغ اكزومبل تنجموا تحسنوا في الشيفر دافير نتاعكم، يعني نتاع مرابحكم. دونك كيف ما شفتوا في الابيزود اللي فات، دونك باش تحكيو زاده على لي دوني فينانسيير نتاعكم. دونك عندنا اون سيكسيون اللي باش تدخلوا فيها لي زيتا فينانسيي نتاع اخر عام ونتاع لاني كي اون كور. دونك هذوما لي دو زاني requises pour la demande de financement sur تمويل. وفي الاخر باش تحددوا شنو هو الضمانات المقترحه لتمويل مشروعكم وقيمتها. Donc, توا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا comment créer une demande de financement sur la plateforme تمويلي، يعني على منصة تمويلي. أول حاجة باش تدخلوا على تمويلي.tn، باش تقوموا بتعمير فورمولير اللي هو تحت بوتون انسكريبسيون باش تعملوا الكونت نتاعكم. ومن بعد vous allez recevoir un mail d'activation. donc باش تدخلوا البوات ايميل نتاعكم، فما ليان باش تنزلوا عليه pour activer le compte نتاعكم. donc dès l'activation باش تعاودوا ترجعوا لتمويلي.tn، تدخلوا الايميل نتاعكم والمود باس وتدخلوا تعمروا الفورمولير نتاع دوموند دو فينانسمون اللي باش نشوفوه مع بعضنا من بعد. دونك زاده شفناه في الحلقات اللي فاتت، كان تحبوا تزيدوا تاخذوا دي زيكزامبل اكثر ولا تفهموا اكثر شاك دوموند دو فينانسمون كيف تتعمل. وانفان من بعد ما تقوموا بتقديم طلب التمويل نتاعكم، تنجموا تتبعوا وين وصل الطلب على حسابكم في تمويل. يعني في الكونت نتاعكم باش تلقاوه تحت مي دوموند دو فينانسمون. وفي نفس الوقت احنا باش نقوموا باعلامكم عن طريق الايميل. دونك باش ديما باش يجيكم ان ايميل concernant les demandes de connexion وشكون يحب ولا انتريسي باش يمولكم. دونك لازمكم تتبعوا الايميل نتاعكم زاده. توا باش نشوفوا مع بعضنا شنو اكثر اسئله طرحوا علينا على بلاتفورم تمويلي. اول سؤال هو ساعات يجينا يقولنا باغ اكزومبل نكونوا مش فاهمين بالكدا اسكو البلاتفورم تمول المشاريع ولا. دونك وين نقول لكم راهو لي البلاتفورم تمويلي ماهيش تمول المشاريع، هي تسهل لكم طريق ولا تحل لكم بيبان باش تمولوا مشاريعكم. دونك هي تربط ما بين مؤسسة المالية وطالبي المشاريع وطالبي التمويل ولا هما أصحاب المشاريع. دونك واللي المؤسسة المالية هي بدورها باش تقوم بتمويل مشاريعكم. ثاني كيستيون هي اسكو لا دوموند دو فينانسمون se fait sur Facebook ولا لا. دونك ساعات يطلبونا عباد، مش ديما مي ساعات يقولوا لنا راهو بعث اون دوموند وحد ما رجع لي بروتور. دونك احنا هوني نسالوهم نشوفوا يعني تاع لي دوموند نلقاوش اسمهم غادي، نسالوهم اسكو وين صبيتوا الدوموند بالضبط، يقولوا لنا راهو بعثنا لكم على الفيسبوك. دونك هوني راهو pour clarifier les choses راهو la demande elle se fait seulement sur tamwili.tn. دونك تنجموا تكونتاكتيونا على الفيسبوك باش تاخذوا اكثر معلومات ولا زانفورماسيون كونسيرنون لي بروغرام تمويلي. مي راهو طلب التمويل ما يتبعث كان على tamwili.tn.
دونك الكيستيون اللي بعد اللي هي اسكو لازم نعمر يعني تاع الفورمولير كامل ولا جوست ندخل دي زانفورماسيون اللي انا نراهم نيسيسير. دونك كيف ما كنا فسرنا قبل دوموند دو فينانسمون نتاعكم لازمها تكون اون بون اي دو فور يعني متكامله ومفسره بطريقه اللي باش تقنع المؤسسه الماليه باش تقوم تمويلكم. واخر كيستيون دونك اسكو نجم نلقى مرافقه في تعمير الطلب نتاعي على تمويل. دونك بيان سور كو وي. اذا واجهتوا اي صعوبات تنجموا تطلبوا خدمه المساعده، تنجموا تتصلوا بينا على نمرونا والا تبعثوا لنا ميساج sur فيسبوك واحنا بدورنا نرجعوا لكم. دونك توا باش نشوفوا مع بعضنا شنو هما لي زافونتاج نتاع لا بلاتفورم التمويليه. اول افونتاج هي السرعه. دونك البلاتفورم التمويلي تمكنكم باش ترسلوا الطلب نتاعكم بكل سرعه، يعني انت باش تربحوا الوقت والإفاق. دونك ثاني افونتاج هي الماكسيميزاسيون دو لا بورتي، يعني تنجموا تبعثوا دوموند نتاعكم في اي وقت من اي بلاصه. il suffit d'avoir un smartphone ولا un PC. دونك زيد عندنا لا سامبليسيتي. دونك لا بروسيدور على تمويل كيف ما باش تشوفوا معنا لي ترو سامبل، يعني تا ريان ني كومبليكي، مفهومه على الاخر. وكان لقيتوا كيف ما كنا نحكيو اي صعوبات نجموا تطلبوا المرافقه، يعني تطلبونا ولا احنا نتصلوا بيكم. عندنا اون ايكيب اللي ينجموا يرافقوكم في البروسيدور دو فينانسمون. enfin المجانية. دونك هذايا بوان يعني تاع مهم برشا. التمويل اللي غراتويت وباش تقعد غراتويت للمؤسسات الصغرى والمتوسطة. توا enfin باش نشوفوا مع بعضنا ان كا براتيك باش نزيدوا نفهموا به أكثر comment se fait la demande de financement sur tamwili.tn. دونك هوني باش ناخذوا ان اكزامبل نتاع ان بروموتور اسمه عصام عمره 32 سنه. دونك عنده اون كافيتيريا اسمها الحومه. il l'a créé en 2018. كافيتيريا هذه تدخل شهريا قيمته 5 مليون و400. دونك ابوبري 64 مليون في العام. لي شارج نتاعو ريبريزونت 65% من الشيفر دافير. دونك لاكتيفيتي نتاعو قاعده تدور بالكدا وعنده ان بورتفوي كليون كونسيديرابل اللي مكنو باش يدخل ربح صافي نتاع ابوبري 1,800,000 في الشهر. دونك دون سو كادر نتاع الديفلوبمون نتاع المشروع نتاعو عصام يحب يكبر في الجام دو برودوي. دونك هيك علاش يحب يزيد يهيئ اللوكال نتاعو pour un montant de 45,000 dinars وزاد يشري des équipements جدد باش يكبر الجام دو برودوي اللي يسويو 35 مليون. دونك كيف ما كنا نحكي التكلفة الجملية للمشروع هي 80,000 دينار اللي باش يقوم بتمويل منها 25,000 دينار à travers ses fonds propres. نشوفوا مع بعضنا شيما d'investissement et de financement. كيف ما كنا نحكيو التكلفة الجملية نتاع المشروع هي 80,000 دينار، منها 45 مليون للاميناجمون والإيكيبمون 35 مليون. الانفستيسمون هذا باش يصير تمويله 31% عن طريق لي فون بروبر يعني نتاع البروموتور اللي هما 25 مليون، وباش يطلب ان كريدي بانكار اترافير لا بلاتفورم تمويل بقيمه 55,000 دينار. دونك dans ce cadre عصام حضر un tableau de rentabilité prévisionnelle على ال5 سنين اللي جايين نتاع الانفستيسمون. شيفر دافير نتاعو باش يزيد في العام الاولاني 50% ومن بعد باش يزيد كل عام 5%. دونك لي شارج ديكسبلوطاسيون كيف ما كنا نحكيو ال ريبريزونت ابوبري 65%. وهوني عندنا لي شارج دانتيغي اللي هما ريلاتيف للكريدي اللي باش يطلبوا نتاع 55 مليون. دونك كيف ما تنجموا تشوفوا il dégage un résultat net qui est positif tout au long des 5 années projetées. Donc, dans le même cadre de cet investissement, Aïssa زاد يحب ينتجري un logiciel comptable. donc باش يعزز قدرته على إدارة نمو نتاع مشروع ويكون زاد عنده أكثر فيزيبيليتي على حساباته.
دونك هيك علاش دخل على tamwili.tn تحت سيكسيون tamwili assist كيف ما تراوهوني. Il a cliqué sur demander un logiciel comptable وعمل الفورمulaire اللي الغادي pour bénéficier des avantages نتاع البروغرام تمويلي à savoir les prises en charge نتاع 80% من les frais نتاع un logiciel comptable زيد formation وencadrement. donc كنا حكينا في الحلقة اللي فاتت مع زميلتي أنس أكثر en détail على تمويلي أسيس. donc نجموا تتفرجوا على الحلقة اللي فاتت على الفيسبوك متاعنا. ما كنا حكينا من الأول قبل ما تحضر الدوموند دو فينانسمون نتاعكم عندكم فما 4 كيسيون برينسيبالمون لازمكم تسألوهم دونك تطرحوهم على رواحكم. أول حاجة شنو المود دو فينانسمون سوليسيتي؟ كيف ما كنا نحكيو هوني عصام حاجته باش يشري ماكينات وباش يعاود يهيئ اللوكال نتاعو دونك هيك علاش il va sélectionner financement d'investissement donc تمويل استثمار وزاد باش يختار l'acquisition d'équipements et machines خاطر باش يشري ماكينات وباش يختار اوتر فينانسمون دانفستيسمون على خاطر باش يعمل اميناجمون. ثاني كيستيون شنو هو لي دوكيومون نيسيسير؟ دونك اول حاجه حاجته بالريجستر دو كوميرس نتاعو ولا الباتون دونك يعمل عليه كوبي. وثاني حاجه تابلو دو رونتابيليتي بريفيزيونيل ولا ليتود اللي ديجا هو قام بتحضيرها. ثالث كيستيون هي شنو لي زيليمون كلي شنو لي بوين فور في البروجي نتاعي. أول حاجة باش يحكي على الإكسبيريونس نتاعو عنده 3 سنين يخدم في الدومين هذا. باش يحكي زاد على لومبلاسمون والبورتفوي كليون نتاعو. باش يحكي على الرونتابيليتي دو لافير يعني لافير قاعدة تدخل في ربح ومازالت باش تكبر الربح نتاعها. وباش يحكي على الكونتريبيسيون ان فون بروبر بيسكو il va apporter à peu près 30% من الفينانسمون à travers ses fonds propres. كيستيون هي شنو هو المؤثر المالي اللي تنجم تمولني دونك المونطون اللي طالبه مستر عصام ينجم يفينانسيوه اي لي بنوك اي مؤسسة القروض الصغرى دونك il va sélectionner les deux possibilités. وتوا باش نشوفوا مع بعضنا comment créer la demande de financement sur tamwili.tn. جست اقعدوا معايا لحظة بركة باش نحط لكم لا بلاتفورم. كيف ما كنت تشوفوا معايا باش ننزلوا على كونيكسيون وهوني باش يخرج لنا ليكرون تاع الكونيكسيون تاع البلاتفورم. كيف ما كنا حكينا هوني تعملوا الانسكريبسيون كينكم اول مره تدخلوا على البلاتفورم دونك بور كريي فوتر كونت. كنا حكينا في الابيزود الاول مع زميلتي اسماء كومون سانسكرير على البلاتفورم دونك تنجموا ترجعوا تشوفوا. توا احنا اون فا entrer l'adresse email ou le mot de passe وبعد ننزلوا على connexion. donc كيف ما تشوفوا هوني احنا باش نقوموا بتقديم طلب جديد دونك باش ننزلوا على nouvelle demande. ou puisque l'entreprise elle existe depuis 2018 donc on va choisir entreprise existante شركة موجودة يعني. donc هنا عندنا l'écran اللي فيه les types de financement الكل. هو puisque حاجته بالفينانسمون d'investissement donc باش يمشي للإكران هذايا il va sélectionner ولا cocher l'acquisition d'équipements et machines et autres financements d'investissement pour l'aménagement. Puis il va cliquer sur continuer. donc هوني في الإكران هذا باش يدخل شنو المونطون sollicité وشنو الدوري اللي باش يرجع عليها à peu près. donc كيف ما كنا حكينا l'acquisition d'équipements et machines هي بقيمة 35,000 دينار. والautre financement d'investissement تهيئة حاجته ب20 مليون خاطرو ديجا بدا يهيئ في اللوكال نتاعو à travers ses fonds propres اللي هما 25 مليون. donc le remboursement sera fait sur 5 ans اللي هما 60 شهر. توا باش نبداو نعمروا في الفورمولير نتاع دوموند. دونك اول حاجه باش ندخلوا اسم لونتربريز بعد باش ندخلوا الولايه l'adresse الماتريكول فيسكال. donc كاينكم ديجا عندكم vous avez été assisté par un organisme de développement دخلوني اسمه. donc كيف ما تراو هوني باش ندخلوا غرض التمويل. دونك اول حاجه باش تحكيو قداش حاجتكم المبلغ الجملي شنو لي بوزوان نتاعكم وشنو لي تيب دو كريدي كو فو سوليسيتي.
Donc, البارتي نتاع الديتاي du projet باش ندخلوا فيها une description على l'entreprise نتاعكم ولا البروجي. كيف ما تراو هوني عندنا عاملين لكم ان بتي جيد تنجموا تتبعوه pour identifier شنو les éléments اللي لازمكم تحكيو عليهم في السيكسيون هذه. من بعد باش نتعداو للي دوني فينانسيير. دونك هوني باش يدخل الشيفر لي دوني فينانسيير نتاعو نتاع كيف ما حكينا عام ناول ونتاع العام اللي هو ان كور 2021. كيف ما كنا حكينا هو يدخل 64 مليون دخلهم en 2020 وباش يزيد 50% في الشيفر دافير نتاعو سويت للانفستيسمون اللي باش يعملوا السنه. دونك زاد باش يدخل لي شارج فينانسيير نتاعو اللي هما ريلاتيف للكريدي اللي هو طالبه نتاع 55 مليون. وهوني باش يدخل البيلان نتاعو. دونك كاينكم ديجا اون انتربريز عندكم دي زيتا فينانسيي باش يكون لكم سهل برشا باش تعاودوا جوست تعملوا كوبي كولي وباش تزيدوا زاد تدخلوا لي زيتا فينانسيي نتاعكم اون بياس جوان. سينون دخلوا لي زيليمون اللي انتوما عندكم عليهم فيزيبيليتي. دونك باغ اكزومبل هم لي زيموبيليزاسيون قداش دخلتوا كاش، شنو لي فورنيسور قداش عندكم مازال مع لي فورنيسور مش خالص لي كليون. دونك لي ديت لون تيرم كيف ما هوني كنا حكينا هو حاجته ب 55 مليون منهم العام الاولاني باش يدفع دونك لان سانكيام نتاعهم. دونك هوني قاعد له 46 مليون و500. Puis il va cliquer sur continuer. Donc في l'écran هذايا باش يقوم بتقديم شنو الضمانات اللي عنده. دونك هو مسيو عصام عنده ان فون كوميرس انونتير اللي هو يسوى 60 مليون وزادا il va نونتير لي زيكيبمون اللي باش يشريوهم اللي هما يسوى 35 مليون. توا il va attacher les documents nécessaires. donc كيف ما كنا حكينا احنا حاجتنا بالregistre de commerce. donc il va sélectionner le registre de commerce نتاعو زادا باش يزيد l'étude de rentabilité اللي هو عملها. donc voilà. واخر étape كيف ما حكينا في الابيزود الاول دونك شكون المؤسسات الماليه اللي تنجم تمولوا. دونك هو il va sélectionner tous les partenaires نتاع تمويلي pour augmenter les chances نتاعو خاطر زاده الطلب بالتمويل نتاعو يتجاوب مع جميع المؤسسات ابوبري الماليه الشركه معنا. puis il va cocher envoyer ma demande et il va soumettre la demande نتاعو. دونك ان شاء الله كنا واضحين معكم كيفاش تعملوا دوموند دو فينانسمون. وكان تحبوا تنجموا ترجعوا تتفرجوا على لي زيبيزود اللي تعداو على الباج فيسبوك نتاعنا تمويلي. وكان عندكم اي كيستيون نيزيتي با اون اي لا. ميرسي بوكو. دونك جاتنا كيستيون توا فما شكون سأل قال عنده اون بتيت انتربريز وما عندوش بيلان. دونك كيفاش باش يعدي الدوموند نتاعو على تمويل. دونك توا هوني نجمو نقولوا لكم اللي حتى لي ميكرو انتربريز اللي ما عندهمش كونتابيليتي ولا دي زيتا فينانسيي ينجموا كيف ما كنا فسرنا يعمروا لي شون اللي يعرفوهم وفاهمينهم واحنا نجموا نتصلوا بكم نزيدوا نوضحوا لكم. مي اون فات معناتها البيلان فيه دي روبريك سامبل معناتها كلير الكاش شنو قاعدين تسالوا في عند لي فورنيسور شنو لي زيموبيليزاسيون نتاعكم. دونك تدخلوا انتوما ابوبري شنو تعرفوا ونجموا من بعد نشوفوا مع بعضنا. دونك ثاني كيستيون جاتنا هي quel est le montant maximum que je peux solliciter. دونك على البلاتفورم ما فماش ان بلافون concernant le montant sollicité. دونك تنجموا تطلبوا أي montant qui correspond ou qui répond à votre besoin bien sûr. وعنا احنا المؤسسة الشركة متاعنا فما من يمول من 200 دينار حتى كش يوصلوا لي مليون دو دينار. دونك فما حتى condition concernant le montant maximum à financer. نعرفش كان عندكم دي كيستيون ابعثولي. دونك فما كيستيون اخرى جات هي اسكو الفينانسمون جوست
على les crédits نتاع dette ولا زاد على الكابيتال. دونك عندنا des partenaires من البنوك qui financent le dette, les investisseurs en capital qui financent le capital. Donc عندكم toutes les possibilités, tout type de financement على البلاتفورم تاع ميلي. Donc فما question أخرى, est-ce que les nouveaux projets ZEDA sont concernés les plateformes Tamili ou juste les entreprises existantes qui me connaissent comme déjà femme deux boutons comme existante à l'entreprise existante comme une nouvelle création à la nouvelle création. Donc وقتها ما كنش مطالبين انكم دخلوا bien sûr le matricule fiscal نتاعكم comme ما كنش entreprise créée déjà. Donc, une question أخرى. Donc, يسألوا العباد شكون est-ce que la gratuité concerne les petites et moyennes entreprises ou شنو هما les moyennes entreprises. Donc, les moyennes entreprises هما généralement les entreprises اللي عندهم un effectif أقل من 300 personnes و chiffre d'affaires نتاعهم normalement فما plusieurs définitions mais généralement احنا ناخذوهم l'effectif أقل من 300 والactif أقل من 10 millions je crois de dinars. Donc جاتنا question أخرى على l'autofinancement. Donc, l'autofinancement, généralement, le bonus qui est من 30 ل 40% en financement en fonds propres. Le capital social dépend de la région. ما فهمتش معناتها capital social dépend du projet متاع مش من la région. Donc, كيف ما كنا déjà قلنا لكم راهو البلاتفورم تمويل هي gratuite pour tout le monde. معناتها المؤسسات الصغرى والمتوسطة quel que soit من اللي هو من l'entreprise ولا من l'affaire individuelle للSA, donc كلهم sont concernés par cet avantage. Donc كيف ما كنا قلنا لكم تنجموا تلقاو les épisodes نتاعنا les 4 épisodes sur Facebook. عندكم ريكوردينغ غادي تنجموا تتفرجوا فيه في اي وقت. يزيد يعاونكم باش تفهموا شنو بالضبط لي تيب دو كريدي المؤسسات الماليه كيفاش تعملوا البلان دافير نتاعكم شنو لي زيتا فينانسيي البيانات الماليه وكيفاش تحضروا اون دوموند دو فينانسمون. دونك تعاودوا ترجعوا على الفيسبوك باش تلقاو toutes les informations. Donc en fait جاتنا question اخرى زاد على l'assistance. كيف ما كنا نحكيو راهو عندنا l'assistance في les deux volets نتاع تمويل. في البلاتفورم احنا عندنا une équipe de spécialistes qui vous assiste وزادا في تمويل assist فما une équipe اللي باش تاسيستيكم وباش تسهل لكم انكم تولي عندكم اكثر visibilité على الكونتابيليتي نتاعكم. دونك هذوما les deux volets عندنا فيهم tous les deux de l'assistance. Donc, j'ai une question أخرى على la rentabilité prévisionnelle, comment la calculer, surtout pour les nouvelles entreprises. Donc, هي أنت أول حاجة أنتم لازمكم تفهموا شنو les risques وقداش باش تدخلوا يعني. ça sert à rien انكم تبداو في مشروع مش فاهمين قداش باش تدخلوا فيه وقداش باش تربحوا. دونك انتم sur la base des informations الموجودين مثال المارشي مثال الكونكورونس مثال لي بري ديجا اكزيستون شنو الدوموند اي تو انتم باش تقوموا بالكالكول ابروكسيماتيف نتاع قداش باش تدخلوا شيفر دافير وقداش باش يكون عندكم تكاليف. دونك باش تعرفوا ابوبري قداش تدخلوا ان ريزولتا نت ميم سي pour les nouvelles entreprises. دونك فما شكون ينجم يعاونكم à propos donc في l'étude هذيا فما des établissements et des entités اللي ينجموا يعاونوكم. دونك منهم برشا des partenaires مع تمويل. دونك إن عندكم أي question concernant ce sujet تنجموا تتصلوا بينا وإحنا on va vous orienter. Donc voilà فما question أخرى جات على
نفس السوجي اللي هو على les études du projet ou l'étude financière. Donc احنا نجموا نعاونوكم اي كي تبدا l'étude déjà حاضرة pour faire des changements ولا des modifications. Mais généralement كي تبداو من الاول انتوما من الفاز نتاع الايديشن وحاجتكم شكون يبدا معاكم بلان دافير ولا l'étude, généralement فما des entités qui sont spécialistes اللي ينجموا يعاونوكم في l'élaboration تاع البلان دافير نتاعكم. Donc, عندكم des questions ولا ما عادش؟ Donc, pour les conditions de financement, en fait, هذوما معناتها يتعاملوا hors de la plateforme معناتها مع l'institution financière هي كي باش تكون intéressée بالدوموند نتاعكم باش تطلبكم وهذا الكل باش يتعمل en offline. Donc, les conditions الكل هما نتاع المارشي معناتها كيف ما كنا نحكيو contribution 200 نتاع الفون بروبر لازمها تكون 30-40% كان investissement. زادا par exemple l'intérêt tout dépend du type نتاع le financement demandé. Donc هذا الكل يتعامل مع l'institution financière. البلاتفورم ما تتدخلش في les conditions de financement. Donc merci beaucoup pour votre attention. Normalement on a essayé de couvrir tous les éléments de la demande de financement في les 4 épisodes اللي عملناهم. Donc تنجموا كيف ما كنت قلت لكم تدخلوا على الباج فيسبوك نتاعنا تميلي باش تشوفوا les 4 épisodes. وكان عندكم اي كيستيون تنجموا تتصلوا بينا بيان سور. مرحبا بكم. ميرسي بوكو وان شاء الله شيء طيبه وعيدكم مبروك. Tamwili, le financement autrement.